ودوار دواري وقالوا لي رحل. برنامج الدوار في شهر رمضان وتشاهدون. والحاج النبي دروك انا العام complet نصوم الاثنين والخميس. ايه. وكي يجي رمضان نعاود نصوم normal عادي. ولد خالي انا نصوم غير 30 يوم تاع الدولة. انا في رمضان ورانا صايمين. برد برد برد. انا صايمين. جابوا لنا اللحوم الحمراء واللحوم البيضاء، الحمد لله. جابوا لنا اللحم الاحمر، ان شاء الله ندبلوه. فهمني وهني هنا هاد نفهمك. الارض بالكواعط ولا بلا كواعط؟ لا، هذه تاع bien فاطمة، هذه gens d'affaires هذه. بنتي هذيك. لا ما عندكش الاخبار؟ والله ما عندي. بردي ياك تزوج على الاولى. قول لي عبد الرزاق، l'auto ياك اللي شريتها عليك مازال les papiers ما خدمتهم ليش؟ انت يبان لي مقلقة شوية. يقول انا مرقي فلاح والمولى يجيب النجاح. نسقسيك انت تسكن هنا ياك؟ قلي على السكنة وقلي على البركة لاني تحتها. اخ لا ضربك وشرف فوقي زنق. ما تفوتوش على الحرشه، فوتوا على مكرطه. كنتوا فوتوا على بحرشه، يفوتوا على مكرطه. هذيك واش راك دير هنا مبروك الفهيمي؟ السلام عليكم، معكم كما العادة مبروك فهيمي. تاع شخشوخه، تاع مسيله، تاع مسيله، الزفيطي تاع بوسعاده، تاع بوسعاده، يعني كل حاجة عندها الاصل تاعها. صح رمضانكم وصح فطوركم. انا هنا المشروع تاعي هو اللي غادي ندير هنايا، عندي راني جايب واحد ضفادع صغار. واش جايب؟ ضفادع صغار. دوكا رمضان كيف تفوتوه هنا؟ رمضان فوتو كيما هكا. الشبيبة مساكن شي يديروا؟ ما ضايعين، ما يقصروا، ما عندهم صوالح. Très bien. راك خدام هنا ولا واش؟ يعني خدام هنايا الحمد لله، عندي projet كبير انا نقو. واش نقول للشعب؟ نسيت. السلام عليكم، صحة رمضانكم. وهنيئا لكم يا سكان الحي، السلطات راهي تحركت ولقيت الحل. اعطينا هذا الحل كيفاه؟ الحل هذا بعد الاشهار. تسمى دير قرعه ريحه وتشم. كي تطلع الفوحه نفحفح. تطلع الفوحه نفحفح. صورنا المسجد اللي راك تشوفوا فيه، هذا المسجد قال لك استقى بذاك الوقت ب 500 مليون ولا 600. ما كاينش 500. ها قال 2 مليون. هاي 3 مليار. 2 مليار ونص. 3 مليار على بالك حنا ناكلوا فيها. برنامج الدوار كل هذا على قناة الوطنية في شهر رمضان. انتظرونا. ودوار دواري وقالوا.